السلام عليكم. La star ديالنا اليوم هو ايدي ميرفي. ايه، ايدي ميرفي تزاد في نيويورك في 1961. كان توفى الوالد ديالو وعاش في الحضانة هو وخوه. المهم ايدي ميرفي كيف كيقولوا عانى الامرين وكبر، وصل l'âge ديالو ديال 15 عام. ديك الساعة بدا كيكتب des sketchs وكيقلب على راسو. En fin de compte غيسيني contrat مع Saturday Night Live. هذه واحد l'émission كدار في ميريكان وعندها شهره كبيرة بزاف. هاد l'émission بانت في 1975، هو التحق بهم في 1980. قلت تقريبا بدا معاهم من 1980 حتى 1990، ولكن en parallèle كان كيدير les stand-up comedy. دار بزاف ديال les tournées وتاسبيرو منه بزاف ديال les comédiens. من بعد منها دار بزاف ديال الافلام في هوليوود، كيف كيقولوا حدث ولا حرج. انا اللي بغيت نعرف علاش ايدي ميرفي ما عمرو خدا الاوسكار. خدا جوج ديال الجوائز، خدا وحده في ال Golden Globe وحده في الجرامي، ولكن الاوسكار ما عمرو خداه. علاش الكوميديين اللي كيضحكوا ما كياخذوش الاوسكار؟ ما نكرهش انكم تجاوبوني. وقضية اخرى، سنا contrat مع واحد la société de prod كبيرة بزاف على خمسة ديال الاجزاء ديال شريك، ولعب الدور ديال جو اللي هو الحمار حاشاكم. وبالنسبة لهذا الحمار هذا ماشي حاشاكم، لان ال contrat اللي سنا معاهم ساويه 12 مليار. اي يا سيدي 12 مليار، وهذا هي ال contrat ديال بصح. دراري اصدقائي تبارك الله عليكم، تحياتي.